السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. دابا غنشوفوا هاد القهوه اللي كاين في البحر واش عامره ولا لا. 28. دابا غادي ندخلوا لداخل نصورلكم ان شاء الله المنظر اللي كاين هنا في القهوه ديال الكورنيش. ايمانتي بارك دوت كوم. نشوفوها بعدا. ايمانتي بارك دوت كوم. منظر زوين هنا مشاهدينا الكرام، منظر ما شاء الله. المغرب هذا كما كتشوفوا، يلا شعروا الضوء كما كتشوفوا، الضوء ديال الكورنيش. بقاو معنا غادي ندخلوا لداخل. بابا عم يولد هكا. ندير لكم واحد الفيديو زوين بزاف. ندير واحد الفيديو زوين بزاف اليوم في الكورنيش. هاد المناظر الخلابه كما كتشوفوا، منظر زوين بزاف. وهذا المنظر راه ما كيتوجد في اي بلاصه الصراحه. هذا المنظر خاص هنا في البلاصه يعني الكورنيش ديال الحسيمه. منظر زوين، منظر رائع. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، منظر ما شاء الله، منظر زوين بزاف صراحه. واحد المنظر رائع. دابا بقاو معنا غادي ندخلوا لداخل نكمل لكم هذا الفيديو.
كما كتشوفوا المشاهدين الكرام، واحد المنظر زوين بزاف. بقاو معنا نطلعوا الفوق. كنا هبطنا لتحت وصلينا وطلعنا دابا الفوق حيت المغرب عاده، ودابا غادي نكملوا على الفيديو ديالنا. بقاو معنا. منظر زوين، واحد المنظر ما شاء الله ما شاء الله، واحد المنظر كيعش والله الا كيعش الصراحه. احنا داخلين كما كتشوفوا مع 9 خصهم يشدوا. دابا قريب 7 ولا منعرف شحال، هي ما بقات غير 2 سوايع خصهم يشدوا. يعني هاد الوباء راه فرض علينا يعني شي حوايج اللي ما بغيناهوش، ولكن خير ما اختار ولا قدر الله ما شاء فعل. هادشي اللي عطا الله ما عندنا نديرو. منظر جميل. طيب طلعنا المنظر، طلعنا الفوق.
منظر جميل، منظر جميل مشاهدينا.